صغير. غادي نشوفو اكزرسيس 1. عطاو لنا بلي سواء افيك فونكسيون بيريوديك دو بيريود دو بي ايكال دو زائد ديما هادي تخرج ال ايكال بي. عطاونا بلي اف دو اكس سيتي الفونكسيون ايكال لا فالور ابسولي دو اكس تيل كو اكس ابارتي لانترفال موان بي بي. لاحظتوا بلي اف دو اكس سيتي الفونكسيون بير. علاش؟ لان اف موان اكس راه ايكال لا فالور ابسولي موان اكس ايكال لا فالور ابسولي دو اكس ايكال اف دو اكس. ولكن اتونسيون راه هاد الشرط غير كافي. خصني ضروري نشوف واش كيلكو سوا ابارتي لانترفال اللي عطاو لينا اللي هي موان بي بي واش كاينه سيمتري فيها، يعني موان اكس ابارتي لانترفال موان بي بي. هادي كاينه. دونك عندي هاد الشرط وعندي هاد الشرط. الو اف est une fonction paire. دابا انه لا فونكسيون اف اي بير راه ديريكت بي ان ايكال ا زيرو. خصني نحسب دابا ا زيرو. عندي ا زيرو ايكال ان سور ال. ال لقيناها هي بي. مادام انه اف دي فونكسيون بير راه من حقي نخرج دو من زيرو حتى لبي. من زيرو حتى لبي راه ايكال اكس. راه من موان بي حتى لزيرو ايكال موان اكس حيتاش عندي لا فالور ابسولي. هادي ديريكت نلقى بلي ايكال دو سور بي ان سور دو. هادي نحسب نلقى بلي ايكال بي الو ا زيرو ايكال بي. نحسب ا ان ايكال ان سور بي انتيغرال موان بي جوسكا بي f de x fois cosinus n px sur l. ولكن l هي p نلقى غير n x. f était fonction paire مع cosinus paire. دونك هذه كاملة était fonction paire، يعني نخرج 2 انتيغرال من 0 حتى ل p. 0 حتى ل p هي x fois cosinus nx. انتيغرال باغ بارتي. باش نحسب هادي u prime de x égale vx égale u de x égale x. هادي نحط كوسينيس x fois n. لا ديريفي ديال هادي égale 1. لا بريميتيف ديال هادي égale 1 sur n sinus nx. دونك عندي لانتيغرال من 0 حتى ل بي x فوا كوسينيس ان اكس ايكال اي فوا في. اي فوا في هي هادي هي 1 سور ان فوا اكس فوا سينيس ان اكس موان انتيغرال من 0 حتى ل بي هادي فوا هادي هي 1 سور ان في سينيس ان اكس. هادي ايكال ا زيرو. علاش؟ لان عندي سينيس ان فوا بي. سينيس ان فوا بي ايكال ا زيرو. هادي كيلكو سوا ان ابارتيها ان. وزيد لكم وحده اخرى عاوتاني عندي كوسينيس ديال ان فوا بي راه ايكال موان زائد على بويسونس ان حتى هادي كيلكو سوا ان ابارتيها ان. إلا بغيتو ديمونطرو عليه هاد الجوج ديمونطرو عليه بار ريفيرونس. دونك بقات لي غير هادي يعني ايكال نحسبوها ديريكت ايكال موان مزيان سور ان. لا بريميتيف ديال سينيس حتى هي
1 carré fois cosinus 1 fois pi. لا 1 x نزيرو حتى بي، هذه نلقاها هي موان زان à la puissance n moins 1 sur 1 carré. Donc an égale، عندكم تنساو هنا راه ديجا كانت عندي هنا 12 بي، 12 sur pi فوا انتيغرال ديال هادي راه هي هادي موان 1 à la puissance n moins 1 sur 1 carré. هذه هي ان. دابا بالنسبه لهاد ان غادي نخدم بلوكال، لوكال ديال ان ايبير. الا كانت ان ايبير عوضو ان بير، الا كانت ان ايبير الا عوضنا هنا ان بير تعطيني زيرو. الا كان ان اي ان بير هنا نديرو دوزيام، هنا نعوضو ان امبير دوزيام بليس ان ايكال. في هاد لوكال تعطيني نعوضو هادي ب ان بير تعطيني موان 4 سور بي دوزيام بليس ان على بويسونس 4. دونك من بعد ما حسبنا ا زيرو و ا ان و بي ان غادي لقينا بلي لا سيري دو فورير اسوسيي اف دابا غير نعوضو. عندي A0 هي بي سور دو بلس لا سوم. غادي نخدمو بلوكا ديال ان امبير. لوكا نورمالمون غادي نحط هنا ان ايكال 1 متفقين، مع العلم غادي نخدم بلوكا ديال ان امبير، يعني ان غادي نعوضها ب 2 بلس 1 ايكال 1 مع ان سامبليفي، دونك تبقى ليا ان ايكال 0 jusqu'à plus l'infini. an هي هذيك هي موان 4 sur pi 2n plus 1 à la puissance 2 ماشي 4. deux fois cosinus 2n plus 1 x. هذه هي لا سيري دو فورير اسوسيي ا اف، و بي ان راه ديجا لقيناها باللي ايكال ا زيرو. دابا غادي نشوفو كيسيون بي. لاحظتو باللي عندي لا فونكسيون اف اي كونتيني اي دو كلاس سي ان بار مورسون. هادي quel que soit x appartient à R. علاش هادي f est continue et de classe C1 par morceau، يعني حيت عندي لا فونكسيون f est continue وهي عاوتاني et de classe C1 par morceau. علاش؟ لان عطاو لينا بلي لا فونكسيون f de x، المهم هادي غير بين قوسين هي لا فالور ابسولي دو x ايكال نورمالمون هادي ايكال x si x appartient à l'intervalle 0 pi égale moins x si x appartient à l'intervalle moins pi 0. Et là, tracez la fonction, par exemple, moins pi de pi moins pi moins de pi. هنا غادي نتيح par exemple إلا بغيت نتراسي f de x f de pi مثلا هنا pi moins pi. شوفوا 0 pi راه في x، يعني غادي نتيح هنا هي 0 pi هي هادي في موان بي حتى للزيرو، من لهنا حتى لهنا هي موان اكس. موان اكس هي هادي موان اكس، يعني غادي نعوض تعطيني هي موان بي، يعني ملي غادي نعوض فيه موان بي تعطيني بي هكا. مادام انه اف ديال فونكسيون بيريوديك
هذه فونكسيون بيريوديك راح من بي حتى لموان بي هي هذه يعني دو بي. ودابا غادي نشد هذه ندير لي كوبي كولي هنا ندير لي كوبي كولي هنا ندير لي كوبي كولي هنا. داكشي اللي غادي ندير شوفوا نشد هذه ندير لي كوبي كولي هنا. كيفاش غتجي هكا باغ اكزومبل لو كان عندي مازال هنا نشد عاوتاني هذه ندير لي كوبي كولي هنا تجي هكا. نفس الشيء هنا عاوتاني تجي هكا. وحنا غاديين يعني داكشي اللي عندك هنا بيريوديك دو بيريود دو بي كتشدها وكدير لي كوبي كولي ها يعني غير تراسي غير على واحد المورسو. داكشي الاخر كدير ليه بيريوديك دو بيريود دو بي حيت عطاوها لك ديجا. دونك الا لاحظتوا هاد لا فونكسيون راه هادي فونكسيون كونتينيو او دو كلاس سي ان با مورسو. علاش؟ حيتاش دو كلاس سي با مورسو حيتاش كاين لي مورسو المهم هادي غير بين قوسين وصافي حيدوها. مادام ان هاد لا فونكسيون ان هاي دو كلاس هاد لا فونكسيون بعدا هي اي كونتينيو دونك هادي اي كونفيرج انيفورم صافي. دونك اف اي كونتينيو اي دو كلاس سي ان بار مورسو كيلكو سوا كو سا بارتي اف دابخي لي تيوريم دو داركين راه يعني هادي تان كونديسيون هادي تان كونديسيون فيها دو كونديسيون. دونك لا سيري دو فورير اسوسي اف اي كونفيرج فير اف دو اكس سالينا يعني هذه كامله ايكال هذه و اف دو اكس راه ايكال فالور ابسولي دو اكس. مزيان دابا غادي نشوفو كيستيو بي كيفاش نحسبوها. دابا الى غادي نطبقو ايكاليتي دو بارسوفال على هاد لا سيري دو فورير اسوسي اف. هذه بعدا غير سدها لكم وصافي. راه اصلا داك ليكزيرسيس راه مطلوبش فيه واش لا فونكسيون كونفيرج ولا ماشي كونفيرج ولا. حنا الهدف ديالنا نحسبو تماك راه كاين غير ايكاليتي دو بارسوفال ايكاليتي دابخي ليكاليتي دو بارسوفال. المهم بلاش شنو هي ليكاليتي دو بارسوفال؟ هي ا زيرو كاري سور 2 بلس لا سوم n égale à 1 jusqu'à plus l'infini à 1 carré ou plus b1 carré راه ديجا لقيناها زيرو بلا نحسبوها 1 sur pi intégrale moins pi حتى pi حيتاش ديجا لقينا بلي n égale pi la valeur absolue f de x carré d de x. هذه هي égalité de Parseval. لقينا بلي a0 هي pi plus la somme. دابا خدمنا بالنخدمو بلوكا ديال n impair يعني n égale à 0 jusqu'à plus l'infini. an ديجا حسبتها المهم ما نشعكل عليه بالضبط يمكن تعطينا هي 6 sur an هي هذه راه ديجا عوضتها هنا p carré 2n plus 1 à la puissance 4 égale 1 sur pi. مادام أنا لا فونكسيون بير نخرج دو ديريكت نزيرو تاع بي. نزيرو تاع بي هي اكس مع لي كاري هادي نحسبوها ايكال 2 سور بي 1 سور 3 0 تاع بي ايكال 2 بي à la puissance 3 sur 3 بي égale 2 pi carré sur 3. Alors la somme n égale à 0 jusqu'à plus l'infini 1 sur 2n plus 1 à la puissance 4 égale p à la puissance 4 sur 86. D'abord نحسبو la somme ديال 1 sur n à la puissance 4. هادي غادي نحسبو بلوكا بير وفي لوكا امبير. في لوكا ديال بير هي لا سوم n égale 1 jusqu'à plus l'infini 1 sur 2n à la puissance 4 plus la somme في لوكا ديال امبير
هذه تعطيني 1 sur 6 la somme 1 sur 1 à la puissance 4 plus. وهذه ديجا حسبتها هي بي à la puissance 4 sur 86. دونك ملي غادي نحسبو هادي غادي نديها هاد الجهة نحسبوها عادي. تقول لي لا somme n égale à 0. هنا n égale à 1 jusqu'à plus l'infini. 1 sur 1 à la puissance 4 égale p à la puissance 4 sur 90. وكنتمنى لكم التوفيق. باي.